واو واو، شوفوا البنات بلاصتها. واو، خرجتها. شوفوا قداش ثلج على الصباح، لكن نوريكم قداش الثلج راه صايب. شوفوا شوفوا شعرها صايب بالثلجة. تخيلكم خليتها ثاني اليوم كون زادت تردمت. شوفوا واصل عند كرشي. جنة تقدر تدخل لهنايا، جنة كون تجي تمشي هنا تطيح، ما تقدرش تنوض. مالا انا شنو ندير؟ هذه البلاصة نقيها ونخليها اونكا.